كأس العالم 2026. تخيل معايا المشهد ده، انت مش قاعد قدام التلفزيون ولا حتى في المدرجات، لكن فجأة تلاقي نفسك واقف داخل ملعب نهائي كأس العالم، تسمع الجماهير حوالين منك، تشوف اللاعبين قدامك بالحجم الحقيقي وتحس ان الكرة عدت جنبك فعلا. وفجأة امبابي يجري ناحيتك، صلاح يلمس الكرة قدامك والهدف يحصل وانت واقف داخل منطقة الجزاء نفسها. لكن الصدمة انك اصلا في بيتك لابس فقط نظارة VR، لأن الحقيقة اللي بدأت تظهر بقوة إن كأس العالم الحالي قد لا يشاهد على الشاشات فقط، لكن قد يعاش بالكامل داخل عالم افتراضي. متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بكم في قناة سوبر AI ترندز وحلقة جديدة من سلسلة AI سبورتس. أنا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكية. من بداية السلسلة وإحنا بنشوف إزاي الذكاء الاصطناعي بدأ يسيطر على الملاعب والكاميرات والتحليل والتعليق وحتى الجماهير، لكن النهارده هندخل لأخطر مرحلة في مستقبل المشاهدة الرياضية، الواقع الافتراضي. لأن كرة القدم ما بقتش مجرد مباراة بنشوفها، لكن بدأت تتحول إلى تجربة كاملة. وفي مونديال 2026 شركات التكنولوجيا العملاقة بدأت تستثمر مليارات في تقنيات VR و AR والإميرسيف سبورتس اكسبيرينس علشان ننقل المشجع من مجرد متفرج إلى شخص يعيش داخل الحدث نفسه. وفجأة المباراة ما بقتش شاشة لكن عالم كامل. لكن السؤال المرعب هنا، هل هيبقى بإمكان البشر يعيشوا المباراة رقميا؟ وهل هتفضل المدرجات الحقيقية مهمة أصلا؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. زمان مشاهدة كرة القدم كانت محدودة بزاوية كاميرا واحدة، لكن النهاردة أنظمة VR الحديثة بدأت تعيد بناء الملعب بالكامل في صورة ثلاثية الأبعاد. الكاميرا 360 درجة بتقوم بتصوير كل زاوية داخل الاستاد، ويتم دمج البيانات مع أنظمة سبيشال كومبيوتنج علشان المشجع يشعر إنه موجود فعلا داخل المباراة. يعني ببساطة بدل ما تتفرج على اللاعب، أنت ممكن تقف جنبه تشوف تحركاته، طريقة الجري، سرعة الكورة، وحتى صوت الجماهير حواليك. لكن الأخطر إن بعض الأنظمة الحديثة بدأت تسمح للمشجع بتغيير زاوية الرؤية بنفسه، يعني ممكن نشوف الهدف من زاوية الحارس أو من عيون اللاعب نفسه، وده يخلق نوع جديد تماما من المشاهدة، مشاهدة تخليك جزء من المباراة نفسها. لكن إذا كان الفي آر بينقل البشر داخل الملعب، فإيه يحصل لما يدخل الاي اي إلى التجربة؟ الفي آر لوحده مش أخطر شيء، لكن الدمج بين الاي اي زائد الفي آر هو اللي يغير كل شيء. لأن الذكاء الاصطناعي بدأ يفهم إزاي بيشاهد البشر الرياضة، إيه اللقطات اللي تحبها، إيه اللاعب اللي تركز عليه، إيه اللحظة اللي تثيرك، ويبدأ بتخصيص التجربة بالكامل. يعني ممكن أنت تشوف المباراة بطريقة مختلفة تماما عن أي شخص آخر. إذا كنت بتحب التحليل التكتيكي، الخوارزمية هتظهر لك هيت مابس وداتا لايرز لحظيا. ولو بتحب الأجواء الجماهيرية، هتزود الصوت والاحتفالات والتفاعل الجماهيري. ولو بتحب صلاح، الأنظمة ممكن تخليك تتابع المباراة من حواليه، وفجأة المباراة تتحول إلى عالم شخصي. لكن الصدمة الأكبر إن بعض الشركات بدأت تشتغل على ديجيتال توينز، نسخ رقمية كاملة من الملاعب واللاعبين. يعني ممكن في المستقبل تشوف مباراة داخل نسخة رقمية مطابقة للحقيقة بالكامل. لكن السؤال الأخطر، لو بقت التجربة الافتراضية أكثر راحة وأكثر تفاعلا وأرخص، فهل يبدأ البشر في ترك الملاعب الحقيقية؟ هل تنتهي فكرة المشجع التقليدي؟ كرة القدم مش مجرد 90 دقيقة، لكن رحلة كاملة. السفر، الزحام، الهتافات، المدرجات والعاطفة الجماعية. لكن الواقع الافتراضي ممكن يغير كل ده، لأنك فجأة تقدر تشوف نهائي كأس العالم من بيتك وبزاوية أفضل وبدون سفر وبدون تذكرة بمئات الدولارات. وفجأة السؤال يبدأ يظهر، ليه الناس تروح للملاعب أصلا؟ لكن الأخطر إن الشركات التكنولوجية ممكن تبدأ بناء اقتصاد رياضي افتراضي كامل، إعلانات رقمية، جماهير رقمية، متاجر افتراضية، وحتى تذاكر رقمية خاصة بالميتافيرس. يعني ببساطة المشجع نفسه ممكن يتحول لأفاتار، نسخة رقمية تعيش داخل عالم رياضي افتراضي. لكن هنا يبدأ السؤال المرعب فعلا، لو بقت الرياضة تعاش رقميا بالكامل، فهل هنفقد الإحساس الحقيقي بالمباريات؟ هل المستقبل للواقع الحقيقي ولا الافتراضي؟ رغم كل التطور، في شيء مهم جدا لسه البشر بيبحثوا عنه، الإحساس الحقيقي، الصرخة الحقيقية،
المدرج الحقيقي، لأن التكنولوجيا ممكن تنقل الصورة، لكن هل هتقدر تنقل الشعور بالكامل؟ وده هو الصراع الحقيقي في مستقبل الرياضة بين الراحة الرقمية والتجربة الإنسانية الحقيقية. لكن الحقيقة إن الأجيال الجديدة بدأت تتغير بالفعل. جيل كامل نشأ داخل الألعاب والعوالم الافتراضية والفي آر، وده معناه إن مفهوم مشاهدة الرياضة نفسه ممكن يتغير بالكامل. وربما بعد سنوات قليلة مش هيكون السؤال مين حضر المباراة، لكن مين دخل العالم الافتراضي الخاص بيها. في كأس العالم 2026 العالم مش هيشوف فقط مباريات جديدة، لكن ربما هيشاهد بداية عصر جديد للمشاهدة البشرية نفسها. عصر ممكن يبقى فيه الملعب عالم رقمي، والمشجع أفاتار افتراضي، والمباراة تجربة غامرة بالكامل. وربما في المستقبل مش هنسأل في أي استاد أقيم النهائي، لكن في أي عالم افتراضي شاهده البشر. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق أو في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية في تغطية خاصة وحصرية للمونديال. وخليك سابق، خليك AI.